من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم بعنوان الرعاة الثلاثة والوصية. في زمن من الأزمنة البعيدة عاش رجل له 3 أبناء. عندما شعر الرجل بدنو أجله نادى على ابنه الأكبر وقال له: عندما يحين أجلي وأموت هل يمكنك أن تحرس قبري ل3 أيام؟ كلا، لن أفعل ذلك، أجاب الابن الأكبر. حينئذ نادى الأب المحتضر على ابنه الأوسط وقال له: عندما يحين أجلي وأموت هل يمكنك أن تحرس قبري ل3 أيام؟ كلا، لن أفعل ذلك، أجاب الابن الأوسط. ثم نادى الأب بعد ذلك على ابنه الأصغر وسأله: عندما يحين أجلي وأموت هل يمكنك أن تحرس قبري ل3 أيام؟ ليس ل3 أيام فقط، لكنني سوف أحرسه ل100 يوم إن طلبت مني ذلك يا والدي، قال الابن الأصغر. وسرعان ما ترك الوالد عالمنا الأرضي. في الليلة الأولى بعد موته خرج الابن الأصغر إلى قبره وصار يحرسه. وبعد منتصف الليل رأى أمامه حصانا أبيض في أبهى زينة وأروع سرج فوق ظهره. دار الحصان حول القبر 3 مرات، فسأله الفتى قائلا: لماذا درت 3 مرات حول المقبرة أيها الحصان؟ أجاب الحصان الأبيض بصوت آدمي مسموع: لقد كنت فيما مضى ملكا لوالدك، والآن جئت لأترحم عليه. ثم نزع الحصان خصلة من عرفه وأعطاها للفتى قائلا: احتفظ بهذه الخصلة معك، وإذا احتجت للعون فاحرق هذه الخصلة وسوف أظهر لك على الفور. في الليلة الثانية ذهب الفتى مرة أخرى لحراسة قبر والده. وبعد منتصف الليل ظهر أمامه حصان أسود. دار الحصان 3 مرات حول قبر والده، فسأله الفتى: لماذا درت 3 مرات حول المقبرة أيها الحصان؟ أجاب الحصان الأسود: لأني كنت ملكا لوالدك قبل موته، كنت أذهب به إلى حيث يريد، وقد جئت كي أترحم عليه وعلى أيامه. ثم نزع الحصان الأسود خصلة من عرفه وأعطاها للفتى قائلا: احتفظ بهذه الخصلة معك، وإذا احتجت للمساعدة فاحرقها وسوف أظهر لك في لمح البصر. اختفى الحصان فجأة كما ظهر فجأة بعدما قاله للفتى. في الليلة الثالثة خرج الفتى من جديد لحراسة قبر والده. بعد منتصف الليل ظهر حصان رمادي أخذ يدور حول المقبرة 3 مرات. أمسك الفتى بالحصان وسأله: ما الذي جعلك تدور 3 مرات حول المقبرة؟ وأجاب الحصان الرمادي: لأني كنت ملكا لوالدك قبل وفاته، كنت أقوم بخدمته أثناء حياته، وبعد موته جئت كي أترحم عليه. ثم نزع الحصان خصلة من عرفه وأعطاها للفتى. في اليوم الرابع خرج الفتى لحراسة قبر أبيه. انتصف الليل ومر الوقت ولم يظهر له شيء، فأدرك الفتى أنه قد نفذ وصيته وأن مهمته قد انتهت. في تلك الأيام
كان من المتعارف عليه أن يقتسم الأبناء تركة الأب المتوفى، وسرعان ما أنفق الأشقاء نصيبهم في إرث والدهم اضطروا إلى القيام برعي قطعان أهل القرية من الماشية والإبل، لكن الشقيقين الأكبر والأوسط لم يلتزما بالأمانة في العمل، فسرقا واحدة من الإبل وباعاها سرا في السوق، لكن أمرهما انكشف لسكان القرية. اجتمع الكبار من أهل القرية وقرروا طرد الأشقاء من قريتهم بما فيهم الشقيق الأصغر. رحل ثلاثتهم إلى مدينة أخرى وقاموا هناك برعي الإبل وقطعان الماشية. في أحد الأيام ترقى الأشقاء أخاهم الأصغر مع القطيع في المرعى. ذهب الأخوان إلى المدينة يتعرفان إليها ويتسمعان أخبارها، وبينما هما سائران رأيا حشدا من الناس في أحد الميادين ذهبا يستطيعان الأمر. اتضح لهما أن الملك قد أمر ببناء برج عند سور القصر أعلاه عرش تجلس فيه ابنته الأميرة، وله سلم دائري للصعود مكون من 40 درجة. أعلن المنادي يقول للناس: من منكم يستطيع أن يصعد درجات البرج إلى العرش راكبا جملا أو فرسا أو حمارا، أو أن يصل إلى ابنة الجالسة على العرش بالبرج، ثم ينجح بعد ذلك في انتزاع قدح الماء من يدها وشربه وخلع الخاتم الذي تضع في أصبع يدها، فسوف أزوج ابنتي له وأقيم لهما عرسا ل40 يوما وليلة. صار الناس يصلون إلى المدينة زرافات وأفواجا، منهم من كان فوق الجمال وآخرون على الجياد أو على الحمير. الكل يحاول الوصول إلى الأميرة الجالسة في البرج، لكنهم جميعا كانوا يقعون من فوق السلالم لتنكسر ضلوعهم ورقابهم على السور. سمع الأخ الأصغر عن الأميرة التي في البرج والتي لا يستطيع أحد الوصول إليها، فسأل شقيقيه عنها وحكى له الأشقاء عن ابنة الملك التي تجلس على عرش في برج عال، ويحاول الناس أن يصلوا إليها وينتزعوا قدح الماء والخاتم من يديها. حتى الآن لم ينجح أحد في الصعود إليها، والجميع يقع وتتحطم أجسادهم. أضاف أحد الأشقاء قائلا: حسنا، قال الأخ الأصغر، غدا سوف أذهب للفرجة على ما يجري هناك وأترك لكم القطيع ترعيانه. ما هذا الذي تقوله؟ أجاب الشقيقان عليه في خوف. لو أنك تركتنا وذهبت لمتنا من الجوع. لم يسمح الشقيقان لأخيهما الأصغر بالذهاب إلى المدينة. في اليوم التالي خرجاهما بدلا منه، وظل الفتى يرعى القطيع حتى حلول الليل، ثم جمعه وأخذ الشاردين منه إلى الحظيرة. أخرج بعد ذلك خصلة الحصان الأبيض وأشعل النار بها، وفي لمح البصر ظهر الحصان الأبيض في أبهى هيئة وزينة، وهو يحمل على ظهره ثيابا فاخرة أنيقة. لبس الفتى الثياب الفاخرة وامتطى الحصان وصار به منطلقا صوب القصر الملكي. وصل الفتى إلى البرج عند سور القصر، لكز الحصان وهو يهتف قائلا: هيا اصعد بي إلى أعلى أيها الحصان. أخذ الحصان يصعد به السلم الحلزوني برشاقة ومهارة حتى لم يبقى سوى درجتان ويصل إلى عرش الأميرة. فصرخ الناس المحتشدون حول البرج وشهقوا قائلين: انغز فرسك أيها الفتى نغزة أخرى، فلم يبقى سوى القليل وستصل إلى العرش. لكن الحصان لم يصل، وقفز طائرا بالفتى إلى الأرض. انطلق به في لمح البصر مبتعدا عن القصر. عاد الفتى أدراجه إلى بيته، رقد لينام كما لو أن شيئا لم يحدث. بعد فترة عاد الشقيقان إلى البيت وصار يقصان على أخيهم: لقد حاول اليوم أحد الفتيان الشجعان الصعود إلى الأميرة في البرج، لكنه لم يصل إلى آخر درجتين في السلم. والأغرب من هذا أن جسمه لم يتحطم من الوقعة، بل انطلق على فرسه سليما بلا خدش.
ألا تتركاني غدا أذهب إلى المدينة للفرجة وتقومان برعي القطيع؟ طلب الأخ الأصغر من شقيقيه. ما هذا الذي تقوله؟ لو أنك ذهبت فلن نجد طعاما نأكله، أجاب الشقيقان. في صباح اليوم التالي خرج الشقيقان إلى المدينة تاركين الأخ الأصغر يرعى القطيع بمفرده. بعد فترة جمع الفتى قطيعه، أشعل النار في خصلة الحصان الرمادي، وفي لمح البصر ظهر أمامه الحصان وهو يحمل على ظهره ملابس فاخرة مثل ملابس الأمراء. ارتدى الفتى الملابس الجميلة وامتطى الحصان وخرج إلى القصر. ما إن وصل إلى سور القصر حتى لكز حصانه وقال له: هيا اصعد بي يا حصاني بسرعة وأرني مهارتك. صعد الحصان الرمادي في رشاقة وقوة سلالم البرج حتى وصل إلى الدرجة 39. لم يكمل صعوده وقفز عائدا إلى الأرض على قوائمه الأربعة، وسرعان ما انطلق به الفتى مبتعدا عن القصر. هتف الناس المحتشدون يقولون: يا له من جبان رعديد هذا الفتى، لقد كان على وشك الوصول إلى الأميرة لكنه لم يكمل المحاولة. عاد الشقيقان إلى أخيهما وصار يحكيان له قائلين: لقد ظهر اليوم شاب جسور على حصان رمادي، كان حصانه أقوى وأفضل من حصان الأمس. وفي لحظة كان الحصان يحمل الفتى إلى أعلى البرج، عندما لم يبق له سوى أقل القليل كي يصل إلى الأميرة لم يكمل الصعود وهبط به إلى الأرض. اسمحوا لي غدا بالخروج إلى المدينة واعتنوا بالإبل ليوم واحد فقط، قال الأخ الأصغر لشقيقيه، لكنهما اعترضا قائلين: ما هذا الكلام الذي تقوله؟ ألا تدرك ما الذي يمكن أن يحدث لنا لو أنك ذهبت؟ في صباح اليوم الثالث خرج الشقيقان مرة أخرى إلى المدينة، فجمع الأخ الأصغر القطيع، أمسك بخصلة الحصان الأسود فحرقها. ما إن بدأت النار تشتعل بها حتى ظهر أمامه الحصان الأسود يحمل ثيابا مطرزة بالذهب رائعة الجمال. لبس الفتى الثياب وانطلق على الحصان إلى قصر الملك. ما إن وصل إلى السور حتى صرخ في حصانه: هيا احملني إلى أعلى البرج أيها الحصان القوي. أخذ الحصان الأسود يقفز برشاقة فوق الدرجات حتى وصل إلى عرش الأميرة. انتزع الفتى قدح الماء من يد الأميرة، أفرغه في جوفه دفعة واحدة، ثم خلع الخاتم من أصبعها. حينئذ قفز الحصان وهبط إلى الأرض. انطلق بالفتى عائدا إلى المدينة. عاد الشقيقان في المساء إلى البيت وأخذا يقولان: لقد ظهر اليوم حصان أسود يتفوق على كل الجياد التي ظهرت من قبل. استطاع أن يقفز على سلالم البرج ويصعدها إلى نهايتها. ونجح الفتى البطل الذي كان يركبه في انتزاع قدح الماء من يد الأميرة وشربه، ثم قام بخلع خاتمها وأخذه معه، وبعد ذلك اختفى ولم يعد له أثر. أرجوكم أن ترعوا القطيع ليوم واحد فقط حتى أستطيع أن أخرج إلى المدينة للفرجة على ما يجري، طلب الأخ الأصغر، لكن شقيقيه أجاباه وقال: لقد انتهى الأمر ولم يعد هناك ما يستحق الفرجة، بعد أن استطاع الفتى الشجاع أن ينفذ شروط الملك. في صباح اليوم التالي خرج المنادون يعلنون باسم الملك: من شرب فيكم قدح الماء الذي حملته ابنتي وأخذ الخاتم من أصبعها عليه المثول أمامي في القصر. ثم أمر الملك وزيره أن يضع زيرا مملوءا بالماء في القصر ويجبر كل من يحضر على غسل يديه عند الدخول. حينئذ سوف يعرف من يضع في يده خاتم ابنته. ومنذ ذلك الحين دعا الناس جميعا إلى تناول اللحم والطعام في القصر. كان الوزير يجبر الجميع على غسل أيديهم قبل تناولهم الطعام، ويصب لهم الماء بنفسه كي يرى أصابعهم. لكن الخاتم لم يظهر بأيدي أحد من الناس، وسأل الملك وزيره:
هل دعوت الجميع ولم تنس أحدا؟ لم يبق سوى الرعاة الثلاثة الذين يرعون قطعان سكان المدينة. أجاب الوزير. أمر الملك بدعوة الأشقاء الثلاثة إلى الطعام، وعندما أخذ الوزير يصب لهم الماء رأى الخاتم في أصبع الأخ الأصغر. أصابت الدهشة الجميع، خاصة الشقيقان الأكبر والأوسط، وسألاه وهما مذهولين: كيف وصل خاتم ابنة الملك إلى أصبع شقيقنا الأصغر؟ وهنا قص الفتى عليهم ما جرى معه أثناء حراسته لقبر والده. حكى عن الحصان الأبيض والرمادي والأسود الذين ظهروا له. ندم الشقيقان ندما كبيرا على رفضهما تنفيذ وصية والدهما قبل موته. أقام الملك الاحتفالات 40 يوما وليلة. زوج بعدها ابنته من الابن الأصغر الشجاع. وظل الشقيقان الأكبران يقولان: من لا يستمع إلى وصية أبيه سوف تحل الخيبة عليه مثل ما حلت علينا الآن. إلى هنا نأتي أصدقائي على نهاية حكايتنا الليلة. أشكر لكم طيب المتابعة، وإلى اللقاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية.